يا هلا والله فيكم، شلونكم؟ عساكم بخير. في هذا الفيديو جبت لكم لابتوب يمتلك مواصفات جديدة وحلوة، وهذا اللابتوب توجهه للناس اللي يبون يلعبون على دقة الفل اتش دي وعلى كرت شاشة مثل RTX 4060 موجود على هذا اللابتوب. يتواجد في هذا اللابتوب الذكاء الاصطناعي، لأن عندنا هنا ال MSI Cyborg 15 AI، فراح يخدم اعمالك بشكل اسرع. واللابتوب بنفسه طبعا عن طريق الموافقه عليه راح يعطيك السيناريو المناسب وتكيف عليه على حسب اعمالك على هذا اللابتوب بواسطه الذكاء الاصطناعي بتطبيق ال MSI. وراح يكون عندنا شاشه راح تصل الى 144 هرتز. فخلونا ندخل بتفاصيل هذا اللابتوب. اول شيء نبي ندخل على المواصفات الاساسيه. راح يمتلك معالج الترا 7 السلسله الاولى اللي راح يحتوي على 6 بالبرفورمانس كور و8 بالافيشنت كور و2 باللو باور افيشنت كور، ويتواجد داخله الان بي يو الخاص للذكاء الاصطناعي، مع كرت الشاشه الار تي اكس ال 4060 بحجم 8 جيجا بايت، بالاضافه لوجود الميموري 16 جيجا بايت الدي دي ار 5 بوحده تخزين داخليه راح توصل الى الانفيمي الجيل الرابع 512 جيجا بايت. راح يحتوي على الواي فاي ال 6 اي والبلوتوث، وبرضه راح يكون عندنا ويب كام 720 تقنيه الاتش دي او بدقه الاتش دي. حاب اني انوه تقدر انك ترفع حجم الميموري من 16 جيجا بايت الى الحد الاقصى 96 جيجا بايت. البطاريه الموجوده عندنا هنا في هذا اللابتوب 53.5 واط ساعه بادابتر راح يوصل الى 120 واط. وزن هذا اللابتوب 1.98 كيلو جرام. الشاشه المقدمه في هذا اللابتوب بحجم 15.6 انش بالفول اتش دي بسرعه راح تصل الى 144 هرتز بالاي بي اس ليفل. الشاشه تعتبر جيده كالوان وكموشن بلور يعتبر فيها جيد يعني، وتحقق الهدف المطلوب منها. اما اذا بنتكلم عن التقنيات المسانده للقطع الهاردويريه لهذا اللابتوب، عندنا الكولر بوست الخاص للتبريد لهذا اللابتوب. راح يكون عندنا انابيب مشتركه بين السي بي يو والجي بي يو لعمليه التشتيت بشكل افضل، وراح نشوفها في الاختبارات. بالاضافه لوجود الام اس اي اي انجن، وزي ما قلت لكم في بدايه الفيديو يقدم لك افضل اداء عن طريق الذكاء الاصطناعي. وعندنا بعد الاي اي ارتست اللي راح يعدل لك الصور وغيرها من امور ثانيه عن طريق الذكاء الاصطناعي، وكلها موجوده في هذا اللابتوب. إذا نبي نتكلم عن الجودة المصنعية والشكل الخارجي، طبعا هذا اللابتوب يمتلك اللون الأسود الشفاف في بعض الجوانب من جوانب اللابتوب، يعني حرفيا تشوف قطع شفافة. الجودة المصنعية لهذا اللابتوب تعتبر جيدة جدا، أغلبها من البلاستيك اللي يعتبر جيد جدا، وبتصميم جريء نوعا ما، لأنها راح تشوف تصميم مختلف. يعني أي أحد يشوف هذا اللابتوب على طول بيقول هذا اللابتوب جيمنج ومن الإصدار الحديث، لأن اللمسات الجديدة اللي موجودة فيه تميز هذا اللابتوب من ناحية التصميمية والشكلية. كيبورد الموجود عندنا كيبورد إضائي بالكامل، مع بعض الجوانب راح تكون شفافة، راح تبرز لك أكثر بشكل أكبر في أثناء اللعب، مثل الأزرار الحركية وزر التشغيل والإطفاء لللابتوب. وراح يعطيك إياها بثيم جميل جدا وبسطوع ألوان يعتبر جيد جدا. وراح يكون عندنا تاتش باد يعتبر بحجم متوسط مايل للكبر شوي، مع زرين مدمجين للكليك اليمين واليسار. المداخل والمخارج في هذا اللابتوب تعتبر جيدة وتقدم لك الغرض المطلوب منها، بحيث ان من هذه الجهة راح يقدم لك منفذ الطاقة الرئيسي الايثرنت والاتش دي ام اي، ومدخل يو اس بي 3.2 الجيل الثاني تايب اي مع ديسبلاي بورد، وبرضه مدخل يو اس بي 3.2 الجيل الاول بالتايب اي. في الجهة المقابلة راح نشوف فتحة لعملية اخراج الهواء الحار، وعندنا يو اس بي 3.2 الجيل الاول تايب اي ومدخل الاوديو كامبو جاك. ومن اسفل اللابتوب راح نشوف الجهه الاساسيه لعمليه شفط الهواء البارد، مع واجهه شبه شفافه بطريقه حلوه، ووجود بعد كتابه MSI True Gaming بفتحات لعمليه سحب الهواء البارد. وراح نشوف السبيكرات اللي موجوده عندنا بالاسفل، وعلوها يعتبر جيد جدا. في الاختبارات فقط ركزت على الالعاب، لان هذا هدف الرئيسي لهذا اللابتوب وهدف اي واحد بيشتري هذا اللابتوب. طبعا الاعدادات راح تكون على الفول اتش دي، على الالترا سيتنجز، الدي اس اس مفعل، الري تريسنج مفعل. لكن بقول لك على شغله، في الاختبار هذا اللي تشوفونه الان على الاعدادات العاليه للالعاب، لكن انت تقدر انك توزن هذه الامور على امكانيات جهازك. ان فرضا انت بتحقق فريمات عاليه زي لعبه ووكونج الموجوده عندنا، موجوده الحين عندنا في هذا المشهد على الالترا، ما رحمت شيء بالاعدادات، لكن مع اعدادات حلوه زي على الهاي، الري تريسنج على الميديوم، قدرنا نحقق فريمات حول ال90. فهنا انت لازم تفهم هذه الطريقه. اللابتوب هذا لمين؟ للناس اللي يبون جيمنج بسرعه جميله في الشاشه، لابتوب يعتبر خفيف بشكل مميز، واذا حصلته بسعر مناسب راح يحقق هذا اللابتوب الهدف والقيمه المطلوبه منه، بس مع مراعاه موضوع البطاريه اللي يعتبر عمرها الافتراضي جيد.
بنفس الوقت اللابتوب يقدم الذكاء الاصطناعي، اللي بيخوض تجربة الذكاء الاصطناعي بيكون هذا اللابتوب جدا مناسب له، وشوف ايش قد ان الذكاء الاصطناعي يسهل بعض الجوانب اللي يمكن انت تستخدمها على هذا اللابتوب. اذا في شخص يبي كرت ال RTX ال 4060 على لابتوب وبسعر شرط انك تحصله بسعر يعتبر مناسب، راح يكون هذا اللابتوب خيار مناسب لك. الروابط موجودة عندنا بالوصف، ونشوفكم على خير ومع السلامة.